علي. حنا اليوم صدر أيام على الصوت. طبعا أوفلاين والله يعني متين هربان إن شاء الله 27 بنزل فيه. فيلا الله يبعينا نلعب رأي أوفلاين. فيلا وات طبعا اختبروا تعقاد بينكم بدكم في الفيس كام في الحلقة الجاية. فيس كام برنامج تصوير لل اكتب لي في الكومنتات. فيلا شوف المصور. طبعا في زيد هاكر اسمه هذا انصحكم في قناته. فوالله انه يعني انسان مرة خرافي يا من جد الله يهم. طبعا انا اليوم نزلت مقطعين ورا بعض سليذر اي اوت بدون صوت، يعني بتعرفوا ثاني مقطع اكيد بدون صوت. فيلا ثلاث مقاطع سليذر اي اوت. المشكلة اول ما ادخل مايكروسوفت برنامج التصوير يطلع دغري. انا بحضر مايكروسوفت ان شاء الله في برنامج اسمه فابس. طبعا عشان يحكي بالقدر انا بقوم اسكت دقيقة هسه بسكت. معكم طلعت معكم. المهم هذا المقطع من أغاني. إذا بدكم أغاني في التعليقات نشيل جد هذا بس شوي والله. أيوه كفو. موت هذا الجيم الزاد صور مقطع أظن رفعته. طبعا المهم دقيقة 22 شهر جمعة جمعة. يعني هذا المقطع راح ينزل لكم بعد 5 أيام 27 الشهر عشان نتقدر المقطع. اختار لون الشاليه هذا سكني هات ايش فيه